السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنى ان شاء الله كلكم تكونوا بخير وعلى خير، في صحة جيدة يا ربي. ومرحبا بكم في هذا الفيديو ديال هذا النهار. كما شفتوا عرفتوا جيت هنايا كنعطي الماكلة للدجاج دايرة العشية دابا، يعني من بعد العصر. ها هي عطيتهم هكا شوية ياكلوا، عطيتهم الماء. ايوا جيت نشوف هاد الجلبانه فين وصلت. ها نتوما غنجمع شوية الجلبانه، نشوف الجلبانه اللي طابت نحيدها، واللي مازال هكا مازال ما طابت. المهم ما عطاتش بزاف بزاف ديال الجلبانه، شوية وصافي. نايضه هنايا ثاني هاد الربعه، ما عرفتش شنو هي، شتوها ما عرفت واش قرعه، ما عرفت كوارة ولا بطيخه. المهم شتو العروش ديالها كي دايرين، ما عرفت شنو هي في الصراحة. هذه واحد البليصه هكا صغيرة درنا فيها هكا شوية ديال الجلبانه. الصراحة حنا هاد الجلبانه درناها قبل ما طيح الشتا، بقينا هكا. المهم تكرفصنا معاها شوية، كنا كنسقيوها، ومن بعد دابا طاحت الشتا تبارك الله، طاحت عليها عاد ناض فيها الربيع. شو هدا اكثرية نايض الربيع، الزاق ناض الربيع اكثر من الجلبانه. وكاينه اللي دارت الجلبانه، وكاينه اللي مازال بحال هادي مازال ما خرجت لا وراد لا حتى حاجة، تخرج لك الوريدات البيضين. انا نشوف شي وحدين فيهم الوريدات نوريهم لكم. هانتوما بحال هادي، شفتوا ديك النويويره، هادي هي النواره. ها هي ثاني هادي الجلبانه، zoom عليها سبيتكم شوية. المهم ما دايرهش بزاف، كاينه اللي دايرة هكا جوج خريربات، وحده، ثلاثة، هذا الجهد فاش دارت. ها نتوما صحاب البقوله، ها هي البقوله، البقوله حتى هي عاد نايضه مع هاد الشتا تبارك الله كلشي ناض. مصارعه ديال الدجاج كيتقاتلوا حتى هما. ها نتوما بحال دابا هادي طايبه، شفتوا بحال هادي عامرة هكا نحيدها، تندور عليها كلها وحده بوحده. وهادي مطيشه، مطيشه غنية عن التعريف. هادي مطيشه ناضت الصراحة بوحديتها. هاد العرش كاين هنايا وقيلا جوج ولا ثلاثة ديال العروش هما اللي ناضوا بوحديتهم، يعني ما زرعتهمش انا. هادي حتى هي مطيشه. وهادي وعندنا واحد الشويجرات، هادو راه كنت شاركت معكم هاد الشجرات فاش كنت غرستهم. المهم كما شفتوا يعني دابا تقريبا عام، قيلا في شهر 12، يعني شهر 12 يكملوا عام. كما شفتوهم هما هادو. هادي ديال البرتقال، نزيد لعندها ما نصطمش عليها هاد الشلبانه. هادي ديال الشين، هادي ثاني واحد الليمونه حتى هي مازال ما عطات لا ليمون لا حتى حاجة. ها نتوما نرجع معاكم. هادي ثاني، هادي حتى هي مطيشه. الصراحة اول مرة كنزرعوا هاد الجلبانه، ما كناش عارفين الطريقة كيفاش. شو ودرناها بعيدة، سحبنا راه تبقى واقفة ساعة هي كتميل، يعني العرش ديالها كيطيح للارض. انا سحاب لي كتوقف بحال الفول، ساعة هي كتهود في الارض. شو بحال هادي فيها ها نتوما. غادي نجمع هادي، المهم نحيدها نطيبها هكا يا طويجين اللي مازال، ونحيد حتى شوية ديال الربيع من الارض هكا نصيبو للدجاج. المهم نقي ديك الربيع اللي ما عندنا ما نديرو به، نطيبوه للدجاج. شوفوا البعويده كي وقع لها، هادي دارت جوج بعويدات هاد العام ستيتوين، يعني بحال اللي حلمت وصافي. شتو ما دارت حتى حاجة، عرفتي ما تمرضات ولا شنو. المهم شرينا لها الدواء وشرينا لها الدواء، رشينا لها الدواء يعني مرات عديدة وما دارت حتى حاجة. هادشي اخوتي كاع ما صدق صافي. الا شتا ثاني مايته مايته غنقلعها من الجدر ونجيب شي وحده اخرى. وهادي تفاحة، المهم الشجرة ديال التفاحة هي. حتى هي هذا شوية. هانتوما نشوف هنايا شي شوية ديال الجلبانه، جبت واحد الطويصه نجني فيها ثاني وندي هذيك اللي طايبه، حيت لا دارت الحبوب صافي راه ما يعني ما عاد لا تكبر لا والو، ما عندهاش تبقى هنايا. نديها للدار هكا نطيبها. هانتوما شفتوا يعني نشوف منين غادي نبدا نحيد لي كبيرة صافي ما عندها لاش تزيد، بحال هادي هي. صراحة هانتوما شفتوا وجات واحد الجلبانه زوينة وحلوه. بنتي حضياني حضياني على القطع كتقول لي راه ناكلها، راه ناكلها. كتعجبني. كتعجبك؟ يلا خديها. باش نجيب الطويصه ونجمع هادشي. والربيع حتى هو كنحيدو، ها نتوما بحال هذا. شتو الربيع هذا الربيع ثاني ما كيخليش الجلبانه تنوض. شتو هادي راه يلا دايرة النوار، هاد النويويرات البيضين ها هما، هادي مازال عاد تخرج، واخا راه مغروسه مع بعضياتها سبحان الله، شي خرج وشي مازال. نحيد هاد الربيع ثاني نقية. ايوا مي غادي نحيدها غتخرج كلها، يعني اللي كملت. وعنشد هاد الارض شوية نزيد نخدمها وندير فيها تاني الفول ان شاء الله يا ربي. نزرع فيها الفول كما عارفين دابا يجي عشا ما نسقيها ما والو. اما الجلبانه درتها شوية بكري وطلبات منا الماء بزاف، هكا كنسقيوها والله الا تكرفصنا معاها بزاف. هي خصها حتى الاخر عاد نغرسوها تتبدا الشتا. والدجيجات ها هما، نتوما شوف شحال يديروا دابا على الربيع، نسيب لهم الربيع غيتخاطفوا عليه. هاكو يلا صافي راه عطيتكم سيروا. وها انا خوتي كما شفتوا جنيت هاد شوية، مازال ندور عليها اللي طايبه كلها نحيدها. ها نتوما شفتوا هنجني شوية بشوية. المهم صورنا ما نديرو غدانا. هذه جلبانه طبيعية 100%، ما فيها لا دواء لا حتى حاجة، ما فيها حتى شي حاجة ديال الكيماوي. ومطيشه هي حتى طيب ان شاء الله. نشوفوا هاد المطيشه واش عاد دير شي نوارات، واش تخرج شي مطيشه ولا والو. ايوا كان هذا هو الفيديو ديال هاد النهار، شاركنا معكم هاد الجليبينه هانتوما، ونتلاقاو في فيديو اخر باذن الله. كما شفتوا ها هي كتسرق لي الجلبانه، اش كديري؟ خاطر حطت حداها الطاسه ما عاد خليتها وحدها، قالت لك حلوة كتعجبها. نتلاقاو في فيديو اخر باذن الله، دمتم في رعاية الله وحفظه.